اويلي من مصايبش طيبه، شو مسويه طيبه؟ هيشوفني طيبه، شو مسويت له طيبة؟ طيبه. شوف. يا اقري. طيبه، يا تذكر هذا النشيد يا طيبه، يلا. ثاني ثاني. اصلا اكرهه وراد يلتقي بيا، رفضت لقاء. لا طيبه، وش هذا؟ محمد حمودات، محمد، شلون ترفضين لقائك ويا محمد؟ هو يمتى صار؟ لا، مو خوش سالفة طيبة. محمد هذا، محمد كان التقيتوا، كان فتحتوا بث سوا. يا طيبة، شايفين اذا فاتحين بث انت ومصفى محمد هالشكل، الشال ما انا قاعدة مصفى يا وفاتحين live، يا يصير اقوى live بالعراق، يا معود، اقوى live بالعراق. يا رحمة ثناء العراقيين اللي كانوا بالعراق، رجعوهم چلاق والف چلاق. هالقد ما توصلونهم يا معودين انت ومحمد. شو السالفة طيبة؟ التقوا وصدقيني صدقيني بدون مبالغة، تفتحي بث بحسابك، ورا ساعتين تلقين روحك داخلة مليون متابع، وقولي نسنس ما قالت. سويت لك اعادة نشر، كلش حلو. عليكم العافية. أنا بعافيك. يحفظكم. إن شاء الله. خلينا نشوف ايش نشرتي. إيش أحب موت، إيش. الله. حبايب شيرو، خلصت طاقتي الاجتماعية. يا ربي، ليش من هسه خلصت؟ مو المفروض ب 12 وقت الحوادث؟ شنو السالفة؟ نسنس، نروح ناكل. وين؟ ما ادري، جوعان. اكو هنا اكل، شوف المنيو مالتهم، اكلهم كلش طيب والله. انك يمي ضعيف لو يم، ما ادري والله بعد. شنو فيك؟ ليه زعلان؟ شنو في؟ ما في شيء. من جد؟ من جد. لا النت زين. حنشوف ترجع نصرية بكره ان شاء الله. محمد بكره بيرجع حبايب على بغداد. بكره على بغداد ان شاء الله، حبقى بيها. ومن ثمها على الناصرية. ومن ثمها على الناصرية. اي حبايب. لان انا اجيت محمد عشان بكرة. لقاء ورجعنا. محمد بكره بيرجع، وانا بعد بكره اجي على بغداد. صدق؟ اي، بعد بكره. هاي كم بعد؟ احسب ثلاث بعدات. بعد. يعني بعد 4 ايام. كم بعد عندنا؟ بعد ثلاث بعدات. يعني بالبعد الرابع بكره انا جايه. ان شاء الله guys، ان شاء الله، ليش لا؟ انت ما تسكتين، شنو صاير وياك؟ ها؟ ما تسكتين انت، شنو صاير؟ اني ايه. ما ادري، طاقتي الاجتماعية خلصت حاليا. صديق، اشربي ماي، ممكن ترجع لك شحنة انت ايش طاقة. ما دريك اني من اشرب ماي ترجع لي شحنة الطاقة؟ ما ادري، صار كل شوي تشربين. شنو هذا؟ شنو يعني؟ بس اريد افتهم، شنو هذا؟ شنو هذا؟ ما لك علاقة. مبتعد، والله انا مبتعد. يابا لا ترد، شكو؟ عادي. هلا حياتي، شو بتحبوا تاكلوا؟ محمد، ايش تاكل؟ ما مشتهي شيء، انت؟ انت كنت جوع. لا، عندكم حلو غير؟ في حلويات، في كيكات، كريب، وافل. لا، هو عندكم فقط حلو؟ لا، حلو اكل. شو عندكم لك اكل؟ منيو؟ اي، جيب منيو بعد احسن. ما كنت ادري اسوي فقط حلو، انا دشيت شفت فقط حلو. مو انا قلت لك عندهم اكل وقلت لك اكل طيب. طيب يلا، انا عازمك. ما يصير، انت جاي الاربيل، غير انا اعزمك. هلا. هذا وين راح؟ حبايبي ايش بيكم؟